كم عائلة نحن بنقدر نساعد بهول الاغراض اللي جبناهم. بدنا نروح لعنده هلا. مرحبا. ما بعرف شو بدي اقول لكم، عن جد ما بعرف شو بدي اقول لكم. إذا بعد ربنا في شيء من جسمي بده ياخده ياخده، ما عندي مشكلة. تنفس تنفس.